اعتراضات على ناس ما هم الشخصيات. شوف، انا اذا كان فما واحد ما ينجموش يقولوا له انه ضد الاحزاب هو انا، لانه فما ناس كانوا يعيبوا عليا، دخلت presque الاحزاب الكل، قالوا لي يبدا كل بالوحدة كاك ال danseuse de cabaret، كل مرة نمشي الحزب مع الاحزاب. دخلت مع سي نجيب الشابي في ال عملوا بلاد اللي البوليس ما عادش يضرب حتى واحد. البوليس راه وقت يلزم يضرب بحق يلزم يضرب، وقت اللي فما ناس تجي باش تشوش مظاهره ماهيش بتاعهم، يا خويا انت ماك اسلامي وضد المظاهرة هذه، اعمل مظاهره من غدوه ولا مع الحماية مش مع الضرب. لا مع الحماية مش مع الضرب. جدا هام جدا انه فما ممارسة بوهالي. سامحني يا سي عبد العزيز، والاحزاب تمثل اقلية في المجتمع التونسي وهذا يلزم نعرفه. كي الحكومة اقترحت قائمة باهي، الحكومة هذه حكومة معناها نتاع الواقع ولازم نرضاو بها، وحكومة يمكن عليها الاغلبية معناها متفقين وكل، اما كي تخرج قرار ما نجموش ما نعرضوهاش. لا مش ما يقولناش ما نعرضوهاش، ناقشوه. اما اللي يجيك يقول لك لا، اما اللي يجيك يقول لك لا ناقشوه. كل قرار اللي صار طبيعي، كل قرار ساعة. اولا حتى واحد من الجماعة اللي نسمع فيهم هذوما ما قال راهو فلان بن فلتان كان جماعة قال قوات الحاكم احتراما فيه اعطيونا. لا قلنا له، انا قلت في الجلسة خويا اعطيونا فيهم خيمة خلينا نبحثوا. أما كلها في المهموته. لا وك style نتاع ما قالوش واحد لا وك style نتاع الترهدين. رغم احترامي لكل المكونات الشخصيات الى اخره، فانا اقول انه لا يمكن حديث فارغ ما عنده حتى معنى. يا خويا فما 3 4 10 تو نحيهم اذا كان ثابت انهم كانوا قواد. هي كلها كلمة حق اريد بها باطل، لانه الواقع. سامحني خويا، انا هذا رايي، يعني هذا رايي خويا، هذا رايي. انا ما نتصورش اللي التيار البعثي مثلا يمثل معناها جبهة كبيرة في تونس. سامحني بك انك تستعمل الالفاظ هذه معناها الشعب يسمع، ما نتهموش الناس. لا مانيش متهم. فما احزاب من اللي توا في سناتها، توا فما بعض احزاب من اللي توا في سناتها، لكن ولاحظت حاجة، فما برشا احزاب ولاو يحبوا يوخروا 24 جويلية، حتى اشخاص راهو يطوروا في لا فما يحبوا يوخروا. خلينا نشوفوهم اخويا.